كثير ناس بيسألوني شو الفرق بين شغل التمريض في بلادنا العربية وبين شغل التمريض في أمريكا. في هذا الفيديو راح أعطيك لمحة بسيطة عن بعض الفروق بين التمريض في بلادنا والتمريض في أمريكا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمد ناصر أبو يوسف، بحييكم من قناة مذكرات ممرض اللي بنتكلم فيها عن التمريض وعن الهجرة وعن الحياة في أمريكا. فلو عجبك العنوان خليك معنا للآخر، ولا تنسى كالعادة الهاند واشنج، البس الجلافز، هات الماسك وتفضل معنا. بتذكر في أحد الفيديوهات اللي تكلمت فيها عن الهجرة إلى أمريكا قلت إنه ما فيش مستشفى في إشي اسمه دايركت هاير. في زميل إلي كلمني وصحح لي المعلومة وقال لي انه في اشي اسمه دايركت هاير، لكن في مستشفيات بتعمل لك سبونسرشيب او بتكفلك، وفي مستشفيات ما بتعمل لك. وهذا الحكي انا شفته بعيني. سمعت عن مستشفيات ممكن تشغلك بدون ما تكون هي السبونسر تبعك او بدون ما تكون هي الكفيل اللي جابك على البلد، لكن بتقول لك من اول يوم احنا ما بنعمل لك سبونسرشيب، دبر حالك. فبكل بساطه بتقول لهم انا جاي عن طريق شركه كذا وكذا، بس هذول لسه ما دبروا لي شغل، انا بدي اشتغل معكم عبين ما هم يلاقوا لي شغل. وممكن تشتغل في بعض المستشفيات كتسليك حال، يعني فول تايم، شهر شهرين ثلاث، الى ان يجي الكفيل تبعك ويلاقي لك شغل. وقتها بكل بساطه بتحول عندهم الى شيء اسمه بارت تايم، وبتضل مع كفيلك فول تايم، لانه معظم الشركات ما بتمنعك تشتغل شغل ثاني. الفول تايم 3 شفتات بالاسبوع 12 ساعه، فبتضل مع كفيلك 3 ايام بالاسبوع، وبتضل مع الجماعه يوم بالاسبوع او يومين او ثلاث حسب حاجتك، انت حر. السؤال اللي بنسأله كثير، هل الخبرة في بلدي إلها داعي أو إلها قيمة في أمريكا؟ غالبا 99% الخبرة ببلدك ما إلها داعي وما يعترف فيها وملهاش أي دخل في توظيفك في أمريكا. لكن بعض المستشفيات يعني انت لو جيت امريكا معك خبرة سنتين او 50 سنة تقريبا نفس الاشي، لكن بعض المستشفيات راح تسألك معظم خبرتك في اني قسم، او اخر سنتين ثلاث من خبرتك في اي قسم. لو قلت لهم مثلا عندي خبرة 20 سنة، اخر 7 سنين منهم طوارئ، خلص بحطك بالطوارئ. لو قلت لهم مثلا عندي خبرة 7 سنين منهم اخر سنتين مثلا بالجراحة، بحطك بالجراحة. فممكن تنحط بقسم ريليتد لاخر خبره اشتغلتها او للخبره اللي معظم سنين خبرتك كانت فيها. لذلك غالبا ما حدا راح يطلب منك شهادات خبره انت جايبها من بلدك او جايبها من الخليج او من اي مكان ثاني. علشان هيك تقدر تكذب بالسي في. انا ما قلتش اشي. في ناس كثير يعني عنده فراغات في خبرته بالسي في وعباها. مثلا انا اشتغلت 2010 بمستشفى معين، 2011 ضلت قاعد، 2012 في مستشفى ثاني، فبيجي بيكتب في السي في انه 10 و11 اشتغلتهم في المستشفى الاول و2012 اشتغلت بالمستشفى الثاني. المستشفيات هون ما بتحب الناس اللي عنده فجوات بالسي في، انه والله اشتغلت سنه بعدين قعدت 7 اشهر بعدين اشتغلت سنه بعدين قعدت 3 اشهر. فبده يكون تاريخ انتهاء شغلك بالمستشفى الاول ثاني يوم نزلت على المستشفى الثاني. رقم اثنين، معظم المستشفيات هون ما بتحب الناس اللي اخر سنه او سنتين يشتغلوا بالعيادات الخارجيه. فلازم يكون اخر سنتين من خبرتك اشتغلت بيد سايد، يعني تعاملت مع مريض وقست له الضغط واعطيته ادويه ومتعود على نظام الاقسام. فبعض الناس بكون اخر سنتين عنده عيادات خارجيه، بروح بكتب انا اشتغلت في الباطنه او في الجراحه، هيك ما راح يطلب منك شهاده خبره. لكن في نقطة ممكن تفيدك، انه لو اشتغلت بمستشفى ماخذ الاعتمادية اللي هي الجي سي اي، هذا الحكي راح يفيدك هون، لانك راح تشوف نفس النظام هون، وراح تشوف نفس الاجهزة هون، ونفس الاي في بامب، ونفس طريقة اعطاء البلد يونت، ونفس طريقة الميديكيشن، ونفس الباركود سكانر، ونفس البيكسز ميديكيشن ترولي، والى اخره. فالناس اللي في الخليج او في غيره او حتى في الاردن مقدمين على الجي سي اي وماخذينها اصلا، هون موجودين الناس اللي اخترعوا الجي سي اي. فلما تيجي مش راح تاخذ اورينتيشن فتره طويله وراح تنزل على الشغل بسرعه. بالنسبة للناس اللي بتشتغل في الخليج أو جاية من الخليج على أمريكا على طول، النظام بالخليج شبيه جدا بالنظام اللي هون، هو أصلا متاخد من النظام اللي هون، فمش راح تتغلبوا. راح تسألني لو رحت على مقابل عن إيش بدي أنسأل، غالبا ما في أي سؤال علمي. مش راح يسألك عن سي بي ار، مش راح يسألك عن انفكشن كنترول، مش راح يسألك عن ناركوتيك، لا راح تنسأل عن أمراض ولا عن أدوية ولا عن إشي. الأسئلة غالبا راح تكون شخصية وأسئلة إدارية.
انت ار ان هون الشغل بيختلف شوي عن الشغل في بلادنا، فانت الك منصب والك اوتونومي وفي عندك استقلاليه، بتقدر تعطي اوردرات من عندك وبتقدر تعمل بعض الاشياء من عندك، وغالبا راح تكون مسؤول عن واحد او اثنين او ثلاث اللي هم الممرض المساعد والممرض المشارك وعامل التمريض والناس هاي. فلازم تكون عارف كيف بندار القسم وكيف بتوزع الشغل. راح يسألك مثلا شايف نفسك وين بعد 5 سنين؟ اتوقعوا هذا السؤال. راح يسألك لو انت مداوم مع واحد انت مش طايقه كيف بتعدي هذا اليوم؟ راح يسألك احكي لي عن موقف انت غيرت فيه قانون من قوانين القسم اللي انت فيه مثلا. راح يسألك احكي لي عن موقف لقيت مشكلة عند مريض وما حدا عارف فيها وانت الوحيد اللي عرفت فيها ووصلتها للإدارة. راح يسألك شو الميزة اللي فيك اللي زملائك بيحترموك عشانها، او امتى اجى واحد من زملائك وقال لك انا بعتبرك قدوة بسبب الخصلة الفلانية اللي فيك. راح يسألك لو زميل إلك غلط غلطة بتبلغ عنه ولا بتغطي عليه، وهكذا. هيك بتكون الأسئلة عادة. ممكن يسألك انت شو راح تضيف للمستشفى او شو الميزة اللي فيك اللي بتخليني اعينك. طبعا الكل راح يقول انا طالع عن طريق شركة هجرة، سواء ويستويز، سواء يو اس اي باسبورت، سواء اوجريدي بايتون، في كثير شركات توظيف هون. لكن لو انا الشركة جابتني هون وقالت لي حاليا ما فيش شغل بدك تصبر شهر شهرين، شو اعمل؟ تقدر تدور وين في بالولاية اللي انت فيها مستشفيات طالبة ممرضين، وتقول لهم انا انترناشونال نيرس، يعني جاي من برا البلد ما عنديش خبرة ولا يوم جوا امريكا وبدي اشتغل. اذا قالوا لك بنقبل انترناشونال نيرس بدون خبرة جوا امريكا قدم لهم، تشتغل لك شهرين ثلاث، لما يجي السبونسر تبعك يقول لك انا لقيت لك شغل بتتركهم وبتروح، او بتصير هون يوم بالاسبوع وهناك 3 ايام بالاسبوع. كل اللي اجوا على امريكا هيك عملوا. فبدك تجهز حالك، مش معناته انه جابوا لك الهجره وجابوا لك الفيزا انه رح تنزل من الطياره على الشغل، لا. 90% من الشباب بقعد 3 اشهر قبل ما يلاقي شغله. قابلت وانقبلت امورك تمام، راح يحددوا لك يوم معين ومكان معين تعمل فيه الفحص الطبي ما قبل الشغل. راح يسألك شو عندك أمراض، راح يسألك عندك حساسية من إيش، شو عملت عمليات بحياتك، راح ياخذوا عينة بول عشان تحليل مخدرات، أظن نسبة الكوكايين أو شيء زي هيك، وراح يعمل لك فحص نظر برضو إذا بتحتاج نظارة ولا إشي. وراح يسألك أهم شيء شو أخذت مطاعيم بحياتك، وخصوصا أهم شيء مطعوم الكورونا ومطعوم الإنفلونزا ومطعوم الهيباتيتس بي ومطعوم التي دي بي تبع الدفتيريا. فأي مطعوم في حياتك أخذته ومعك شهادة إنك أخذته لازم تجيب الشهادة هاي معك، وإلا راح تاخذه هون كمان مرة حتى لو أنت ماخذه في بلدك امبارح. بعد هيك طلعت النتائج أمورك تمام، فيش عندك أي مرض، راح يقولوا لك راح تبلش دوام باليوم الفلاني. قبل ما تبلش دوام الزي الرسمي عليك والسماعة عليك. راح ينصحوك باسم محل معين، غالبا المستشفى بتعامل معاه فهو عارف الديزاين تبع لبس المستشفى واللون المعين اللي بيقبلوش غيره، وتروح ياخذ قياساتك، يعطيك اشي على قياسك ويكتب اسمك على جيبة البلوزة تبعت اللبسة هاي. وراح تجيب لك سماعة كويسة، دور لك على سماعة ليتمان او سماعة اشي زي هيك لانك راح تسمع فيها كل شي. هون الفيزيكال اكزام بنعمل عن جد وكل 4 ساعات احيانا. فبدك سماعة مرتبة بتطلع لها 200 $250، واللبسة بدها تطلع $150 تقريبا، هذا كله على حسابك. طيب الكل بيسألني في تقليب شفتات زي بلادنا، احنا متعودين بنداوم مثلا اسبوع دي اسبوع نايت، او اسبوع ايه اسبوع بي اسبوع سي. هون ما في هذا الحكي. انت من يوم ما تعبي الطلب بتكتب انا مثلا بدي داوم ريجستر نيرس في قسم الطوارئ داي، او بدي داوم ريجستر نيرس في قسم الانكولوجي مثلا نايت، فانت يا بتضل طول عمرك داي يا بتضل طول عمرك نايت. هيك نظامهم. طبعا شو الفرق بينهم؟ احنا عندنا في بلادنا النايت اوفاته اكثر من الدي، يعني تاخذ عطل اكثر. هون النايت فلوسه اكثر، بعض المستشفيات تعطيك 12% اكثر او 14 او 15% اكثر من الراتب. فلو ساعتك على الدي 44 على النايت بتصير $49 وهكذا. الكل راح يسأل على الاوفر تايم. انت راح تداوم 3 ايام بالاسبوع في 12 ساعة 36. لو داومت يوم رابع اول 4 ايام بيعتبروهم دوام عادي، يعني 40 ساعة براتب عادي. بعد ال40 ساعة أي ساعة بساعة ونص. لو أنت بتاخذ 40 على الساعة، بعد ال40 ساعة بتصير الساعة ب$60 وهكذا. طبعا العطل الرسمية والويك اند له حساب خاص، فلو زادوا لك 12% مثلا من دي لنايت، في 12% كمان إذا بدهم سبت أو أحد، هذا لو كنت دي. وفي 12% لو تداوم جمعة أو سبت، لأنه بكرة بكون الويك اند فبيعتبروها إنه أنت ويك اند برضه.
لو بدك قدام عطلة زي مثلا راس السنة، الكريسماس، عيد الشكر، ثانكس جيفينج، الفورث اوف جولاي اللي هو عيد الاستقلال، عيد العمال، هاي إلها حساب خاص. يعني بقول لك الساعة بساعة ونص وفوقيها في مكافأة 200 300 500 800 ممكن، بس لأنك رضيت تيجي يوم عيد وتداوم. هم ما بهمهم انه هم بآمنوا بالكريسماس وانت لا، انت جيت يوم عيد. الحلو عندهم انه الريشيو مطبق، صح انه بيختلف من مستشفى للثاني اشي بسيط، لكن الريشيو مطبق. شو هو الريشيو؟ حكينا عنه اكثر من مرة، اللي هو نسبة عدد المرضى الى الممرضين. يعني انت في بلدك متعود تستلم 20 مريض، هون لو انت في الطابق راح تستلم من 4 الى 6، ولو استلمت 6 لازم يكون منهم 2 ستيبل او مكتوب لهم خروج. لو انت بالطوارئ راح تشوف 2، لو انت بالاي سي يو راح تشوف 1 او 2 منهم 1 ستيبل. لو بنت في الولادة قبل الولادة بتستلمي 1، بعد الولادة بتستلمي 4، وهكذا. النسبة هي بتختلف اشي بسيط من مستشفى للثاني، لكن كل مستشفى له نصاب معين لكل ممرض، ما بصير يستلم غيره. من السيئات هون انه الاجازات الوطنيه والدينيه قليله جدا بالنسبه لبلادنا. احنا متعودين في بلادنا الواحد بيطلع له 30 يوم اجازه سنويه، و30 يوم اعياد وخلافه، و20 يوم بدل ابصر شو، وخمس ست ايام بدل الثلجه، وهكذا. هم لا، هم عندهم اهم 3 او 4 مناسبات اللي هي راس السنه، الكريسماس، عيد الشكر، والفورث اوف جولاي او الرابع من تموز اللي هو يوم الاستقلال. وفي كمان 3 4 اجازات، بس كلهم مع بعض بيطلعوش 9 ايام في السنه. الإجازات المرضية بالنسبة للشعب كله شبه معدومة. يعني أنت لو مش ممرض أول 2 أو 3 من دوامك ما فيش إجازات مرضية طول السنة، تمرض بتعطل على حسابك. عشان هيك بيشتغلوا على الساعة مش على الشهر زينا. أما أنت لأنك ممرض وشغلك مطلوب ووظيفتك فيها نقص كبير، بدلعوك شوي وبعطوك 5 أيام بالسنة إجازات مرضية. بعد هيك حتى لو كنت داخل بغيبوبة إجازتك على حسابك. من الاشياء اللي راح تشوفها هون وفرق كبير بين امريكا وبين بلادنا، مش شرط اللي بعطيك الاوردر او اللي بيعالج المريض يكون طبيب. حتى بالكتب بطلوا يكتبوا اعمل كذا بعد الدكتور اوردر، او اعمل كذا لو الدكتور قال لك تعمل كذا. في شيء اسمه هيلث كير بروفايدر، يعني مقدم الرعاية الصحية. مقدم الرعاية الصحية ممكن يكون دكتور، ممكن يكون ثيرابيست، ممكن يكون سبيشاليست، ممكن يكون نيرس براكتيشنير. حاليا من قلة الأطباء في أمريكا بعض التخصصات صاروا يدرسوها للممرضين. فأنت كممرض بتروح على الجامعة 2 3 تاخذ نيرس براكتيشنير، سواء بيدياتريك إذا بتحب الأطفال، منتال هيلث إذا بتحب النفسية، جيرياتريك إذا بتحب كبار السن. وفي تخصصات كثير مثلا طوارئ، فاميلي ميديسن اذا بدك طب الاسره. فبتصير انت كانك طبيب مقيم في احد الاختصاصات، وبتفتح عياده وبتعالج مرضى وبتكتب وصفات كانك طبيب بالضبط. فطبيعي جدا انه يجي ممرض معاه ماجستير او دكتوراه يكتب اوردر للمريض، اعطيه الدواء الفلاني ويروح، هذا اسمه هيلث كير بروفايدر وبدك تعطيه هذا الدواء. من النقاط اللي بتفرق برضه اختلاف جذري، انواع المستشفيات هون تختلف عن انواع او اختصاصات المستشفيات في بلادنا. اذا بتذكروا مرة عملت فيديو عن كم عدد المستشفيات في امريكا. احنا عندنا المستشفيات يا اما مستشفى عام بعالج كل الامراض، يا اما مستشفى متخصص بتخصص معين او بجهاز معين. فمثلا عندنا مستشفيات عيون، عندنا مستشفيات كلى، عندنا مستشفيات توليد، وهكذا. هون المستشفيات اصلا ما بصنفوهم حسب الامراض او حسب الاجهزه، جهاز هضمي وجهاز دوراني وجهاز عصبي، لا. هون المستشفيات تصنف حسب مدة إقامة المريض في المستشفى. فلو المريض هسه بلش الوجع معه، في اشي اسمه الاكيوت كير، يعني شغلات خطيرة لكن بلشت قبل ثواني او دقائق. لو المريض دخل مستشفى وتعالج ونعمل له الاسعاف اولي ومحتاج دخول مستشفى اقل من 28 يوم او اقل من شهر، بسموها الشورت تيرم هوسبيتال. لو محتاج قاعدة بالمستشفى اكثر من شهر بسموها اللونج تيرم هوسبيتال. لو المريض دخل المستشفى وقعد فيه شهور وتحسن لكن محتاج لمتابعة، وبده عكازات وبده كراسي وبده جبائر وبده علاج طبيعي وبده اشياء كثير، في شيء اسمه ريهابيليتيشن، انه انت تحسنت شوي بس بدي ارجعك زي ما كنت بالضبط. فهون في اكثر من نوع من المستشفى حسب مدة إقامة المريض فيها وحسب المرحلة اللي انت فيها، هل مرضت قبل شوي او قاعد بتتعافى او قربت تصل للمستوى اللي كنت عليه. من سيئات المستشفيات هون انه المريض الستيبل نادرا جدا ما تشوفه. احنا تعودنا
تروح على الشغل يسلموك مريض مثلا شاب عمره 20 سنة، فيش فيه أي بلا، ما عنده أمراض، ما عنده هيستوري، عمره ما عمل عملية، ما عنده أليرجي، بس جاي على المستشفى لأنه رجله انكسرت وبده يعمل عملية يثبت الكسر، وبكرة أو بعده عاملين له خروج مثلا. هون المريض العادي اللي راح تشوفه كل يوم ممكن يكون عمره 70 سنة، عنده خرف مبكر، عنده فقدان ذاكرة، عنده اكتئاب، مدمن على الكحول، مدخن شره، معاه ضغط وسكر، وجاي جلطتين على القلب وثلاث على الدماغ قبل هيك، وعنده مشكلة بالكلى وبغسل، وعنده السكر عالي دايما، وفي عنده رجل فيها اصبع او اصبعين معمول لهم بتر بدك تغير لهم كل يوم. هذا المريض الطبيعي اللي بتشوفه كل يوم. لو عندك 5 مرضى في منه 4 زي هيك. فبدك تكون ممرض شامل تفهم في كل شيء والا بتضيع. من الاشياء الجميله بالتمريض في امريكا في شيء اسمه السلانج او المصطلحات العاميه. كل مهنه لها مصطلحات عاميه ما بفهمها الا الناس اللي بيشتغلوا فيها، زي ما تقول على قولة المصريين السيم اللي بينهم. رموز، انا بحكي لك كلمه فيش غير انا وياك بنفهمها. كلمه معناها انه المريض مغلبني مثلا، او كلمه معناها انه المريض بيجي كل يوم على الطوارئ، او كلمه معناها انه المريض بزن كثير مش راضي يسكت. هاي راح اعمل لك عنها فيديو كامل، راح يكون فيديو طويل او راح اقسمه الى جزئين، حوالي 50 سلانج بيستخدموهم ممرضين امريكا. استنى، هذا جزء بسيط من الفرق بالتمريض بين بلادنا العربيه وبين امريكا، ولو تذكرت اشي ثاني بعمل لكم جزء ثالث ما في مشكله، وان شاء الله نكون فدناكم بالمعلومات اللي عندنا. ولو عجبك الفيديو لايك للفيديو، لو عجبتك القناه اشترك بالقناه وفعل زر الجرس عشان نوصل لجديدنا اول باول. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.